الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الناس جميعا وهداهم إلى التي هي أقوم وهداهم للتي هي أقوم، وأرسل فيهم نبيا نبي الرحمة، أرسل رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على الناس أجمعين، فهدى الناس من الضلالة وأخرجهم من الظلمات إلى النور، وتركنا على بيضاء نقية ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأقهار ومن سار على هديهم واختفى أثرهم إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.